هنا كما شفتوا معايا غادي نبدا معكم بسم الله على بركة الله. هانتوما كملت هنايا هاد التويق اللي شاركت معكم، خلاص راه حطيت لكم فيديوهات ديال الجزء الاول والجزء الثاني. هذا قفيطين ديال الجلابه اللي شاركت معكم قبل من هاد الفيديوهات، راه حطيت لكم طريقه حتى هي ديال الخدمة ديالها. نهار غنكملهم ان شاء الله راه غادي نحط لكم غادي زعما نحطهم لكم كاملين باش تشوفوهم بجوجهم. غير هنايا مع مازال كنخدم في القفطان داكشي باش ما وريتكمش الشكل النهائي ديال الجلابه، مازال ما ديتهاش للمصبانه حتى نديهم في خطره. هانتوما هنا كنخدم حتى كيبقى ليا 4 ديال الصبعان بالحساب، كما دائما كنقول لكم كنعبر هكايا 4 ديال الصبعان. منين كيكملوا عندي 4 ديال الصبعان اللي بقاو ليا هنايا ما بين الخدمة وهنايا الحد ديال الكل. صافي كنجي كنقسم بحال هكايا، كنجي كنقسم الخدمة هنا كما شفتوا معايا. بقيت كنخدم مازال ما تسداتش عندي الكوزه، ولكن غادي نحاول نسدها واخا هي غادي نقسم. نتوما بسم الله على بركة الله. كنجي بحال هكايا هنا عندي 14 الغرزه اللي عندي هنايا، كنجي كنبقى نحسب 7 فهاد الجهة و7 فهاد الجهة. هانتوما كنحسب 1 2، هانتوما 3، هانتوما هنا 4، هانتوما هنايا عندي 4. كنجي كنحسب هادي حتى هي، هادي كنقزها ولكن كنحسبها بحال دابا، هادي كنقزها وكنشد هنا ولكن كنحسبها راه هي 5، وهادي فاش شديت هي 6، وهذه هي 7. وهنا كما شفتوا معايا بقاو عندي هنايا حتى هنايا 1 2 3 4 5 6 7، نفس هذا نفس الغرز اللي عندي هنا، كنقسم على 2، كنرجع بحال هكا كنعمر. هانتوما دائما هكايا بجوج ضربات هكايا 2 غرز صافي، وكنستمر بحال هكا كنجي حتى للثوب. هانتوما منين كنوصل للثوب كنرجع عاوتاني بنفس الطريقة اللي كتشوفوا معايا. هانتوما كنرجع بحال هكايا، هانتوما كنرجع بحال هكايا، هانتوما كنرجع وكنجي باش كنكمل التقيب ديالي. هانتوما كنجي كنشد هنا، هانتوما باش كنشد هنا في الوسط ديال هادي، هانتوما كنقز لهنا نيشان، كنشد في هاد الاخرانية كما شفت دائما كما القاعدة هنا كما شفتوا معايا. كنرجع بحال هكايا كنعمر بجوج غرز هانتوما، وهنا كما شفتوا معايا كنرجع بحال شكل الزجزاج. هنا غادي يجي عاوتاني من هاد الجهة الاخرى، هانتوما وكنجي هكايا للثوب باش كنضرب هكايا في الثوب، كنجي لهنا هانتوما كنرجع بحال هكا. هنا غادي نبدا التقيب عاوتاني من هاد الجهة. هانتوما نتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. هانتوما هنا كنبدا من لهنا هكايا، كنخلي هادي قبل وكنشد هنا في الوسط ديال هادي باش كنقلب الزجزاج هذا التقيب كيرجع ليا عاوتاني بالجهة الاخرى. كنجي لهنا كنشد هنا وكنرجع بحال هكا، كنجي عاوتاني لهنا هانتوما وكنعمر عاوتاني بجوج غراز. هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنجي بحال هكايا بنفس الطريقة اللي شفتوا معايا. كنجي عاوتاني هكايا كما القاعدة. هانتوما كنجي دائما كتبقى ليا هادي قبل، دائما هادي قبل كنقزها وكنشد هنا الوسط ديال هادي. هانتوما وكنجي لهنا كنخدم نيشان ال simple هنا. هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنستمر وانا هكا وكنرجع عاوتاني كنعمر بحال هكا. هانتوما كما شفتوا معايا باش كيرجع عندي الزيكزاك بحال هكايا بالجهة الاخرى على الثوب. هانتوما كنرجع عاوتاني بنفس الطريقة. هانتوما بحال هكا كنخلي عاوتاني دائما هذه قبل وكنشد هنا في الوسط. هانتوما كنجي لهنا بحال هكايا كنخدم هنا وكنرجع بنفس الطريقة اللي شفتوا معايا. هانتوما هنا بحال هكا كنجي كنعمر. هانتوما هنا باش كنعمر دابا هادي كنجي لهنا. هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنجي بحال هكا كنخدم دابا هاد الاولى هادي كتبقى ليا ما كيوصلهاش الثقيل، كتبقى ليا ديما كما هنا، وكنحسب من هنا 1 2 3 4، هذه هي الخمسة. هنا منين كنجي كندير هنا الخمسة، كنجي كنخلي هذه قبل وكنشد هنا في الوسط. هانتوما هنا منين كنشد في الوسط بحال هكا كنجي لهنا باش كندير هنا عاوتاني كنجي كنشد هنا في الثانية بحال هكا، وهنا كما شفتوا معايا كنجي كنقز هذه الثالثة كنشد في هذه الرابعة باش تجيني وحده في الوسط، غير وحده دائما. كنجي كنشد هنا في الثانية. هانتوما هنا كما شفتوا معايا عندي هنا 1 2 وعندي هنا 1 2 باش كيكون عندي بحال الحساب اللي عندي هنا بحال، وهذه تتجي في الوسط. هنا كما شفتوا معايا كنرجع بحال هكا وكنجي كنعمرها حتى هي بنفس الطريقة. هنا ما غاديش ندير بحال هنايا 4، ما غاديش يجيوني، غنبقى ندير غير وحده هنا في الوسط. فهاد النصوصه هادو المهم في هاد 7 ديال الغراز هنا كما شفتوا معايا كنرجع بحال هكا. هانتوما كنجي كنخدم هذه كما قلت لكم دائما كتبقى عندي ما بين الثوب والخدمة واحد الغرزه ما كنخدمهاش، دائما كتبقى عندي في الكوزات. وهنا كنجي بحال هكا كنشد هنا عاوتاني كما القاعدة غادي نجي نقز هذه قبل باش نجي عاوتاني بالزيكزاك نسد عاوتاني كما القاعدة بحال دابا كما مشى من لهنا ورديته لهنا، دابا غنردو عاوتاني في الجهة الاخرى. هانتوما كنقز هذه اللي قبل وكنشد هنا. هادشي بالنسبة للمبتدئات. هانتوما كنجي كنخدم هذه نيشان كنخليها صافي، كتبقى عندي غير هذه في الوسط كما القاعدة. هانتوما كنجي لهنا عاوتاني كنخدم هنا عاوتاني كما القاعدة، كنرجع بحال هكايا كما تشوفوا معايا، وكنرجع بنفس الطريقة كنخدم هادو simple بحال هكا. هانتوما وكنجي لهنا كنعمر عاوتاني هادي دائما كما شفتوا معايا بجوج غراز. كنجي عاوتاني لهنا. هانتوما كما القاعدة كنجي عاوتاني لهنا. هانتوما هنا كنمشي كما القاعدة قلت لكم. هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنجي كنقز هادي وكنشد عاوتاني هنا. هانتوما كنجي كنخدم عاوتاني هادو نيشان بحال هكا. هانتوما كنجي عاوتاني لهنا كنرجع كنعمر عاوتاني. هانتوما كتشوفوا معايا الطريقة باش كنخدم. هنا تقاضى ليا الخيط، غادي نشد هنا في الثوب وغادي نحاول بحال هكا ندخلو. هانتوما هكايا ما بين الثوب صافي. هنا كنجرو كنجيب الاخر نركبو عليه. بقاو معايا هنا كما شفتوا معايا كنركب عليه الاخر بهاد الطريقة دائما اللي كتشوفوا معايا بحال هكا. كنثبتو وكنجي بحال هكا. هانتوما كنجي لهنا كنمشي بنفس الطريقة اللي شفتوا معايا. هانتوما مع اللون كري مع الضو كيزيد يدير. هانتوما كنجي كنشد هنا بحال هكا وكنقز عاوتاني هذه قبل وكنشد هنا. هانتوما هنا هانتوما شفتوا معايا هي الطريقة باش كنستمر حتى كنكمل. هانتوما هنا عاوتاني كنجي لهنا عاود. هانتوما كنعمر هنايا باش نشرح لكم الطريقة باش كنديو هاد الزجزاج هذا اللي كنقسمو بحال هكا. هانتوما كنجي بحال هكا كنرجع كما القاعدة. هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنجي كنشد هنا وكنجي نيشان عاوتاني كنشد هنا. هانتوما هنا كملت دابا. هانتوما كما شفتوا معايا وهذه جاتني في الوسط. وهنايا كنرجع كنعمر بنفس الطريقة بحال هكا كما القاعدة. هانتوما هنا كما شفتوا معايا اللي هي الطريقة باش كنمشي حتى كنكمل وباش غندي حتى الجهة الاخرى اللي هنايا الجهة بحال هذه حتى هي غادي نديها بنفس الطريقة باش ديت هذه. كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. كنحاول زعما باش نشرح لكم مزيان باش تفهموا. شحال من خطره كنحاول واخا كنطول شوية الفيديوهات ولكن كنبغي نفيدكم باش تفهموا مزيان. هانتوما هنا كما شفتوا معايا كنجي بحال هكا عاوتاني باش نبدا نفس الطريقة. هانتوما هنا كنجي عاوتاني كنخلي هذه كما القاعدة كما فاش جيت من هنا فاش بغيت نرد هذا حتى دابا غادي نردو عاوتاني بنفس الطريقة. غادي نجي نخلي هذه ونشد هنا في الوسط ديال هذه. الشيء بالنسبة للمبتدئات اللي ما عارفينش باش الطريقة تفهموها مزيان. هانتوما كنرجع بحال هكا بنفس الطريقة وكنبقى نحسب في هادو اللي كتشوفوا معايا. هانتوما هنا كنعمر بحال هكا كنرجع. هانتوما الطريقة باش مشيت قبيلة من لهنا هي باش حتى دابا غادي نمشي عاوتاني حتى للثوب. هانتوما كنجي عاوتاني كنحسب التقيبات كما القاعدة بحال هكا. كنجي لهنا كنحسب 1 2 3 4 5 باش كنجي ندير الخمسة. هنا كما شفتوا معايا فاش كنكمل الخمسة بحال هكا، فاش كنكمل الخمسة كنجي ندير بحال التقيبه عاوتاني بنفس الطريقة باش خدمت هنايا هي باش كنخدم حتى هنا صافي حتى كنكمل. وهاد الطريقة هي باش كنستمر حتى نكمل حتى لهنايا. وهاد الطريقة باش بديت هنا هي باش غنبدا حتى هذه هنايا اللي شفتوا معايا باش غنطلع حتى هاد الجهة هذه. المهم كنتمنى الشرح ديالي يكون واضح لكم. بقاو معايا حتى نرجع لكم على ما نكمل ونوريكم الشكل النهائي. هنا كما شفتوا معايا انا رجعت لكم بعد ما كملت خلاص. راه شفتوا معايا الطريقة ديال البديه هنايا كيفاش بديت البديه ديال هنايا، كيفاش قسمنا من هنايا من الوسط، والطريقة باش ديت هذا هي باش ديت حتى هاد الجهة الثانية. هانتوما هنايا فاش كملت هانتوما كيجاوني خلاص، كي جاتني زعما الفتحة ديال العنق، هذا هو الشكل النهائي ديالها. وهنا دابا بقى ليا باش نشارك معكم هذا، باش نشارك معكم الطريقة باش غادي ندور هنايا العنق، باش غادي ندور ال col بالراندا، غادي ندورو حتى هو غير بحال هكا نيت. هادشي اللي عندي هنا هو اللي غادي ندير حتى هنا. غير المهم بالنسبة اللي ما عارفينش الطريقة المبتدئات، نوريكم الطريقة كيفاش غادي تبقاو تدوروا حتى هو العنق، منين غادي تدوروه، وزعما الطرق كاع كلهم غادي نحطهم لكم ان شاء الله في فيديو اخر مورا هذا. والمهم كنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اللي يلاه غادي تشوف القناة ديالي ما تنساش تشترك في القناة باش تبقاو توصلوا بالجديد، وكنتمنى نكون تنفيدكم بهاد النصائح كاع اللي كنعطيكم، والله يعاونكم. السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.